هاد لونتيكور يثبت ان مونومير، سيتادير يثبت زوج انتيجين، زوج مولد ضد، يعني واحد هنا واحد هنا. سي كلار. باغ اكزومبل عندنا الاي جي او، قرينا في لو طابلو بلي يرفد لا فالونس تاعو سي زوج، يعني ان مونومير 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 مونومير، وهذا مونومير مونومير، ودي فوا يكون 10. الوغ ديمير واش معناتها؟ ديمير كيما لو اي جي ا 2. اي جي ا 2 هو ماشي جاي هكايا برك، ماشي سامبل، جاي دو هكا لاصقين في بعضاهم بالمقلوب هكايا. دو اي جي ا نعيطولهم اي جي ا من نوع 2 اللي نلقاوه في لي سيكريسيون، يثبت 4. سي بور سا هنا يكتبوا لنا لا فالونس سوا تكون 2 سوا تكون 4. 2 كي يكون عندنا اي جي ا 1 و 4 كي يكون عندنا اي جي ا 2. هنايا هذا نعيطولو لو فراغمون اف سي، ولا نعيطولها لا جونكسيون شين، هكا نعيطولها جونكسيون شين. علاش في لي سيكريسيون يكون من هذا الشكل؟ باش كي يكون وحده هكايا راح يديغرادا من خلال لي بروتياز اللي كاينين في لو كور تاعنا. مي كي يكونوا زوج هكا لاصقين هذا الشكل راح يحميه من لي بروتياز اللي كاينين في لي سيكريسيون. فوالا. الاي جي ام عندنا زوج انواع، اي جي ام ممبرانير اي اي جي ام ليبر. ام ممبران اي جي ام ممبرانير راح يكون مونوميريك، يعني يثبت غير زوج مونومير. سي بور سا هنايا كتبنا زوج نورمال. مي كاين الاي جي ام ليبر يكون بنتاميريك، معناتها فيه خمسة لي اي جي ام لاصقين مع بعضهم بون جونكسيون شين اوسي هكا جايين 5 1 2 3 4 5 شغل اون بول دو نيج. الوغ كي تحسبوا زوج فيه 5 شحال تعطيكم؟ 10. الوغ يقدر يربط فيه 10 مولدات الضد. احسبوا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. فهمتوني؟ باسكو فيه 5 اي جي ام، وشاك اي جي ام فيه زوج لي بلاص تاع فيكساسيون. الوغ نروحو لو باساج بلاسونتير دي اي جي. ما بريسيزيتش اي جي سيتادير انتيكور، هذا هو الرمز تاعهم. الوغ الطفل كي يكون بيبي داخل كرش يماه تفرق بيناتهم المشيمه هايليك، والبيبي ما عندوش مناعه، يسحق مناعه قبل ما يخرج من كرش يماه باش يقدر يعيش. قسمه يتطور الجهاز المناعي تاعو ويولي يركب وحده لي زونتيكور. الوغ لو كور تاع يماه راح يعاونو ويمدلو نوع من انواع الاجسام المضاده اللي هما لي اي جي. راح يمدلو كاع لي كلاس، ياك عنده 4 كلاس، راح يمدلو كاع لي كلاس ابار لو اي جي 2. ما يمدلوش هذا النوع برك، يمدلو اي جي 1 اي جي 3 و اي جي 4. فوالا. تشوفوا هاد لو ديسان هذايا سي ان ريسبتور جاي برا تاع المشيمه هنايا برا، من خلاله من خلال هاد لو ريسبتور راح تجي اي جي تاع الام تثبت عليه، اوب تدخل لعند لو بيبي هذايا وتروح عنده، وهكايا هكا تبقاو يدخلوا عنده حتى يلحقوا الكميه اللي يسحقها باش يدافع على روحو كي يخرج لهذا العالم. جوست الشو على اسمو لو ريسبتور ار اف سي. كي تشوفوا ار اف سي عرفوا بلي راهم يهضروكم على لو باساج بلاسونتير. فوالا. permet يعني d'acquérir des défenses immunitaires avant que son propre système se développe، يعني قبل ما يتطور الجهاز المناعي تاعو راح يقدر يدافع على روحه. كاين واحد لو ديسان اللي ما عنديش مي راني رسمته ابوبري، جو يعطولكم واحد المخطط هكايا مكتوب 100%، وهنايا مكتوب تاع لا مير معناتها اي جي جي تاع لا مير. يبقى هنايا يعني هذا المخطط كي يزيد البيبي يبقى الاي جي جي ينقص ابري
دانكو يبقى يزيد، نلقاوه يزيد وحده. سيتادير هنايا راهو بدا يركب لي اي جي جي تاعو كي بدا يطور الجهاز المناعي تاعو. هذا ما كان باش لو كان ما تلقاوه في ليكزامان ما تستريسيوش. دونك لو ديرنيي تيتر راح نقراو فيه كيفاه يتركبوا لي زونتيكور في حاله التعرف الاول مع البكتيريا وفي حاله التعرف الثاني مع نفس البكتيريوم، واش راح يكون واش ما راحش يكون. مي هنايا في لو كا تاع ان انتيجين تيمو ديبوندون، سيتادير كو هاد لونتيجين يسحق التعاون بين ال تي وبين ال بي. قريناه في لو كور بريسيدون، اللي ما فهموش يروح يشوف لو كور تاع انتيجين ويفهم بيان. الوغ حاجه الاولى نوبزيرفيو باللي كاين اون فاز لاتونس، يعني اون فاز ما يصرا فيها والو غير يدخل لونتيجين. كاين اون فاز هكا ما يصرا فيها والو، هكا جاي مخطط ما كان والو. après quelques jours ولا quelques semaines l'apparition des IgM، يبان لي IgM بكميات كبيره. IgM après كي يبدا ينقص الاي جي ام نلقاو معاه تزايد الاي جي جي، يزيد الاي جي جي. هذا هو المخطط جاي شغل هكا. اي هاد لو فينومين تاع كي يبدا ينقص الاي جي ام بدا يزيد الاي جي جي نعيطولو لو سويتش، قريناه في لو كور بريسيدون. لو سويتش هذا ما كان ابري لو اي جي جي باينه ينقص كي يقضي على البكتيريا ولا لاجون باثوجين. دايوغ هاد المخطط تلقاوه بارتو، قريناه في الباك، قريناه اوسي هاد العام، و اون بليس طاح لنا في ليكزامان تاعنا ماشي صحاب الغاتراباج، يعني لا ليكزامان تاعنا ديال 2021. فوالا كي صرا لو سويتش هدايا الاي جي ام راح يختفي، ينقص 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 حتى يختفي كامل يروح هكا. كما قلت لكم IgM ne sont pas détectables au bout de semaines alors que les IgG persistent. Même si leur concentration تنقص avec le temps, les IgG synthétisés ont une faible affinité ou bien avidité. كي يبدا يطلع ال IgG يطلع كي يقضي عليهم يبقى يهبط بلا عقل بلا عقل بلا عقل، وتولي عنده جشع، يولي كيف نقولوا ارتباط تاعو مع لي زونتيجين ينقص باسكو خلاص جوغ وصل للذروه تاعو وهبط. اي دوكا في لا دوزيام رونكونتر لو دوزيام رونكونتر مع لو ميم انتيجين الوغ واش راح يصرى؟ سانتيز دي زونتيكور سون فاز لاتونس. في الحاله الدوزيام ما راحش يكون عندنا هاد لا فاز الطويله اللي تاخذ لي سمانات وسمانات. لا كونسونطراسيون تاع اي جي جي تكون طالعه، هاد لا كونسونطراسيون تاعهم تكون طالعه غراف تفوت تاع لي اي جي ام. لي كونسونطراسيون دي اي جي ام تكون هابطه ماشي كيما المره الاولى. لافينيتي دي اي جي جي en raison hypermutation somatique des LP تولي عندهم جشع كبير لي زونتيجين يهاجموهم غراف يحكموهم كاع يتيك جو يكون عندهم جشع كبير. وهذه هي la raison c'est hypermutation somatique des LP. Voilà. Cette réponse secondaire est liée à la génération des LT et LB mémoire. يعني يدخلوا فيها ال LT وال LB mémoire ماشي LB برك و LT برك، لازم يكونوا mémoire. Voilà هكايا خلاص لو كور تاعنا. À la prochaine inchallah نديرو لو كور ولا لو شابيتر تاع لو كومبليمون. Et après بقالنا لو dernier chapitre اللي هو l'immunité adaptative. J'espère تكونوا فهمتوا et au revoir, prenez soin de vous, merci.